سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا منا الزمان العربي، سرقوا فاطمة الزهراء من بيت النبي. يا صلاح الدين، باعوا النسخة الأولى من القرآن، باعوا الحزن في عيني علي. يا صلاح الدين، باعوك وباعونا جميعا في المزاد العلني. سرقوا منا الطموح العربي، عزلوا خالد في أعقاب فتح الشام، سموه سفيرا في جنيف يلبس القبعة السوداء، يستمتع بالسيجار والكافيار، يرغي بالفرنسية، يمشي بين شقراوات أوروبا كديك ورقي. أتراهم دجنوا هذا الأمير القرشي؟ هكذا تخصى البطولات لدينا يا بني. سرقوا من طارق معطفه الأندلسي، سرقوا منه النياشين، أقالوه من الجيش، أحالوه إلى محكمة الأمن، أدانوه بجرم النصر. هل جاء زمان صار فيه النصر محظورا علينا يا بني؟ ثم هل جاء زمان يقف السيف به متهما عند أبواب القضاء العسكري؟ ثم هل جاء زمان فيه نستقبل إسرائيل بالورد وآلاف الحمائم والنشيد الوطني؟ لم أعد أفهم شيئا يا بني، لم أعد أفهم شيئا يا بني. رهنوا الشمس لدى كل المرابين، رهنوا الشمس لدى كل المرابين، وباعوا بالملاليم القمر، كسروا سيف عمر. شنقوا التاريخ من رجليه، باعوا الخيل والكوفية البيضاء، باعوا أنجم الليل وأوراق الشجر، سرقوا الكحل من العين، وباعوا في عيون البدويات الحور. أجهضونا قبل أن نحبل، أجهضونا قبل أن نحبل، أعطونا حبوبا تمنع التاريخ أن ينجب أولادا، وأعطونا لقاحا يمنع الشام أن تصبح بغدادا، وأعطونا حبوبا تمنع الجرح الفلسطيني أن يصبح بستان نخيل.